ሚዜጠን አደራጅ ጉተኒ ዜና ጅረኒ አጀበጀባ جلا بيجي ليش انت في هاما مثال يلا وانت ايوه ايه يا كراماكو كسر اليوم وطا نبي الفلك ايوه كابي عبكم اصلا أجبجبو يلا فيدي قلت كرام سنريا عندك أي شعبان يلبسه عيدا يقولوا برزاز ناكس في تاني جاي ميزان دب عندك سني في قاسنا جرتي روجا من 100 متر يو كمسي قلتني قراسي أنتي كما نمتر أيوة في أين